بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بيكم في حلقة جديدة من حلقاتكم حكيم الأنف والأذن. زي ما عودناكم دايما بفكركم دايما في الأول بمواعيد حلقاتنا الأسبوعية كل يوم سبت الساعة 5 بعد الظهر، وطبعا بفكركم بمراكزنا اللي موجودة داخل وخارج مصر. داخل مصر طبعا المركز الرئيسي في 85 شارع السودان في المهندسين، وكمان في عندنا مركز رئيسي تاني في الشيخ زايد على المحور المركزي في توين تاورز المركز الطبي. بفكركم برضو ان عندنا مراكزنا منتشرة تقريبا في كل المحافظات، سواء كان في الوجه البحري عندنا في دمنهور في شارع عبد السلام الشاذلي، وبرضو عندنا في الصعيد وحبايبنا بقى في الصعيد كلهم في الأقصر وأسوان إن شاء الله، إلى جانب طبعا عندنا في مركز مهم جدا اللي هو في الداخلة في الوادي الجديد، اللي إن شاء الله هكون متواجد الأسبوع ده بإذن الله يوم الأربع ويوم الخميس اللي جايين. إلى جانب طبعا عندنا طبعا زياراتنا اللي موجودة خارج مصر، بنروح السودان في الخرطوم في مستشفى يستبشرون، وإن شاء الله هكون متواجد هناك بإذن الله في آخر شهر فبراير. الشخير ومشاكل الشخير كتير جدا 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 ولا تنتهي أبدا، وعلى رأسها طبعا مشاكل القلب ومشاكله، سواء كان ضغط وسكر، وسواء كان ارتفاع ضغط الدم ولغط في القلب وذبحه وياما اتكلفنا على الكلام ده كتير جدا. والحقيقه ان كل واحد في موضوع الشخير ده بيبص على المشكله بتاعته على انها هي اهم مشكله، ودي الحقيقه دي طبعا ده كلام مظبوط. عشان كده جبنا لكم حلقات كتير جدا، مثلا عرضنا لكم حالات الشخير ومشاكل القلب، سواء كان ارتفاع ضغط الدم، الذبحه، اللغط. عرضنا لكم مشاكل الشخير والصوت العالي، سواء كان على الشخص نفسه ومشاكله بيه ان هو ريقه ناشف، شرقه، ما بينامش بالليل، وناس كتير جدا بتصحى من صوتها. عرضنا لكم كمان الشخير ومشاكله الصوت العالي على اللي حوالين اللي بيشخر نفسه، سواء كان الزوجه ومشاكلها على الزوجه ما بتعرفش تنام وتروح تنام في اوضه تانيه، او على الاولاد والازعاج اللي موجود بينهم. طبعا برضو عرضنا اتكلمنا على الشخير ومشاكله على الحالة الصحية والجنسية، لكن للأسف طبعا اتكلمنا ما قدرناش نجيب لكم حالات ونعرضها، لأن دي طبعا حاجة محرجة جدا، وانتوا عارفين طبعا دي من العادات الشرقية بتاعتنا، عشان كده الحالات دي للأسف ما بنقدرش نعرضها، لكن موجودة وبكثرة وعاملة مشاكل كتير جدا نظرا للضعف والهزال اللي بيبقى موجود فيه اللي هو الشخص اللي بيشخر. عرضنا لكم الشخير ومشاكله على رجال الأعمال والناس اللي بتحضر مؤتمرات، والناس اللي بتحضر اجتماعات، وازاي بينام في وسط الاجتماع ومشاكله، والناس اللي بتسافر بالطيارات وتبقى عندها مشاكل ان هي بتخاف تنام جوه الطياره، وبيخاف ينام في الفندق، وبيخاف ينام مع اصحابه عشان مشاكله ما بيعرفوش يناموا منه. عرضنا مشاكل الشخير على البنات قبل الجواز وبعد ما بيتجوزوا، وازاي الريحه وحشه بتعمل مشاكل في زورهم وممكن تسبب لهم مشاكل بتوصل للطلاق، ومشاكل اجتماعيه ونفسيه لا حصر لها. هي عرضنا الشخير ومشاكله كتير جدا، عشان كده النهارده هنعرض لكم حالة شخير لكن مفاجأة. هتقولي لي مفاجأة ازاي يا دكتور هشام؟ ده انت جبت لنا حالات كتير جدا وتقريبا ما فيش حاجة من اعراضه ومشاكله وخطورته الا ما عرضناها. لكن لا، صدقوني النهارده هنجيب حالة وصدقوني دي حالة بنعتبرها ريكورد، يعني حالة ما بتحصلش تقريبا خالص، ويمكن من اكتر الحالات اللي اتعملت في مراكزنا اللي منتشره على مستوى الجمهوريه كلها. حالتنا النهارده الحقيقه هي حاله الحاجه بوسينه. هل الحاجه بوسينه بتطلع صوت وهي نايمه؟ طبعا، شخير وصوت عالي. لكن حاله قلبها ايه؟ حاله قلبها كويسه. طب هل الشخير عامل مشكله للناس اللي قاعده معاها، لاولادها، لزوجها؟ لا، ولا عامل شخير لزوجها لان زوجها متوفي، ولا عامل لاولادها لان اولادها كلهم متجوزين وكل واحد في بيتها وما فيش مشاكل، ومش عامل مشاكل ليها مثلا ما بيصحهاش من النوم الشخير نفسه صوت عالي، الى جانب برضو ان هي مش عامل لها مشاكل في شغلها لان هي ست بيت وما بتروحش شغل. الله، طب امال هي جت عملت حاله الشخير ليه؟ ومشكلتها ايه؟ وهي دي المفاجاه اللي هنكلمكم عليها النهارده.
الحاجه بوسينه النهارده الحقيقه عندها 66 سنه، ما شاء الله، ربنا يديها طول العمر الحقيقه. يعني ربنا يبارك في عمرها. المفاجاه ان عمليه الشخير كمان كان لازم يتعمل فيها استئصال لللوز. ناس كتير جدا هتقول يا دكتور هشام استئصال لللوز في واحده عندها 66 سنه رضيت ان هي تعمل عمليه وهي عندها 66 سنه عمليه لوز؟ هتشوفوا وتسمعوا بودانكم. المفاجاه كمان ان هي ما قالتش زي كتير جدا من المصريين يا دكتور هشام هو انا هعيش قد ما عشت؟ كفايه كده يا دكتور هشام، يعني اعمل عمليه اللوز وانا عندي 66 سنه معقوله؟ ده كتير جدا بيقولوا لي 66 سنه هموت لو عملت العمليه، ده كفايه علينا كده. الحقيقه مع اني سالتها الاسئله دي كلها اسئله صريحه، يا حاجه بوسينه انت مش خايفه؟ يا حاجه بوسينه ده انت هتعملي عمليه اللوز؟ لكن الحقيقه تعالوا نشوفها ونسمعها ونشوف شكوتها قبل ما تعمل عمليه اللوز ونرجع لكم مره تاني. ألف سلامة يا حاجة بوسينة. الله يسلمك يا دكتور. إيه شكوتك إيه يا حاجة بوسينة؟ أنا ما بنامش بالليل، بيجيني خنقة وأنا نايمة بالليل، وبتاع 3-4 مرات أقوم أقعد مش قادرة أخد نفسي، زوري تعبني، ما بقدرش أبلع كويس، ساعات يجيني زي زورة في المية مش قادرة أبلع، يعني تعبانة جدا مش قادرة. بقالك كام سنة بتشتكي الشكوى دي؟ بتاع 5 سنين. وإيه اللي فكرك النهاردة؟ الأول أنت عندك كام سنة يا حاجة بوسينة؟ 66. أنت مش خايفة تعملي العملية وأنت عندك 66 سنة؟ لا مش خايفة. خاف من ايه؟ ربنا موجود وحضرتك يعني ربنا يبارك فيك. ربنا يكرمك. طيب انت ايه اللي فكرك النهارده تعملي العمليه؟ والله انا شفت حضرتك في التلفزيون كأنك بتشرح الحالة اللي عندي، كأنك بتكشف عليا ساعتها، فعشان كده رحت متصلة بحضرتك وجاية كشفت، فحضرتك يعني كشفت عليا وكده وقلت لي لازم عملية. نفسك في ايه يتحسن بعد العمليه؟ انام كويس واقدر اكل كويس. انا معدتي بتوجعني على طول، بيجيني مغص، معدتي بتوجعني على طول، عندي وجع في معدتي على طول. في وجع في جسمك؟ في وجع في جسمك؟ ايوه. في حرقان في البول؟ ايوه. في وجع في عظمك؟ عظمي كله بيوجعني. بتقومي فايقه الصبح بعد ما تقومي النوم؟ بقوم زوري مقفول تماما. في بلغم في زورك؟ مليان بلغم. مليان. ان شاء الله احنا هنعمل عمليه بتبقى كويسه وتبقي زي الفل ان شاء الله. ربنا يبارك لك يا دكتور. ربنا يخليك. طبعا الحلق بتاعها، سقف الحلقه بتاعها ساقط جدا، يا دوبك لما بتبتدي تقول بتبتدي يترفع، غير كده نازل وقافل، وفي ناحيتين اللوز عندها متضخمه جدا هتتشال. شوف اهي المنظر ده بالظبط، هتتشال اللوز وهتشال جزء من تجميل لسقف الحلق وتجميل للهاه. ان شاء الله بعد العمليه نشوفها ونشوف الفرق ايه. الحقيقه يعني هو في سؤال بيدور في مخنا كلنا، يعني هو ايه اللي يخلي الحاجه بوسينه عندها 66 سنه تعمل عمليه شخير، تعمل عمليه لوز، تعمل عمليه سقف حلق، مع ان المشاكل اللي عندها لا تقارن بواحد عنده قلب، واحد عنده مش عارف ايه، واحد شغله، واحد ولاده، واحد دنيته. لكن الحقيقه يعني قعدت افكر كتير قوي، لقيت حاجه واحده بس، وهي فعلا الحاجه بوسينه، يا ربنا يا رب يبارك في عمرها، مقبله على الحياه. وهي دي الحقيقه حاجه مهمه جدا، وللاسف مش موجوده عند ناس كتير منا. انا عارف الحاله اقتصاديه، وعارف كتير جدا من الناس محبطه، وعارف كتير جدا من الناس الستات يعني تقول لك يا سيدي، وكمان الرجاله يعني يقول لك يا عم احنا يعني الحاله بتاعتنا وكفايه اللي احنا فيه. والله وحتى الشباب ما حد فيه حتى يعني الاحباط مسيطر، ولكن حاله من النص كده زي ما بيقولوا بترفع الروح المعنويه شويه. لكن هو الحقيقه برضو السؤال الثاني هو ايه اللي يخليني انا اقول لحد عنده 66 سنه انت محتاج عمليه، مع اني عارف الرد، واقل من كده بيقول لي لا ده احنا يعني احنا هناخد قد ما خدنا، هنعيش قد ما عشنا. لكن انا الحقيقه خلينا نتكلم بصراحه، الواحد لما بتبقى نيته ان يكون سبب لتخفيف الام والى جانب المصداقيه مع العيان، دي مهمه جدا، ان الواحد فعلا بتبقى نيته ان العيان ده يتحسن ويخفف الامه. الحاجه الثانيه الحقيقه ثقه في الله، ان الواحد بيعمل اللي عليه وبيبذل الوسع في المريض ويتقي الله في هذا المريض. طبعا بعد الى جانب طبعا ان الواحد بيدي للعيان اقصى رعايه، سواء كان في تحليلات، سواء كان في شغل، وسواء كان في عمليه، كل الكلام ده.
اخر حاجه بقى الحقيقه، ودي حاجه بيننا وبينكم كده، هو زي ما بيقولوا كده الاحساس والراحه بيني وبين المريض، اعمل له ولا ما اعملوش. طيب انا عايز اقول حاجه، ما تيجي نشوف صحيح الحاجه بوسينه فعلا بعد العمليه شكلها بقى عامل ازاي؟ اتحسنت؟ هي نفسها رضيت عن العمليه؟ هل بعد 66 سنه وتعمل عمليه زي دي هل هي فعلا اتحسنت؟ تعالوا نشوفها كده ونرجع مره تاني. انا اصورك وانت داخله عشان اشوف بس يعني تعليمي. ربنا يخليك ويبارك فيك يا رب. قولي لي اخبارك ايه؟ الحمد لله. ها الحمد لله تمام. انا بيبان ان العيان وهو داخل بعرف اخباره ايه. اقعدي بقى استريح. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. ها طمنيني. الحمد طمنيني. لله كويس. الحمد لله. الحمد لله. كويسه في ايه بقى؟ باخد نفس الحمد لله، بحس بهوا داخل زوري دلوقتي. لا يعني الهوا دخل اخيرا؟ الحمد لله. الحمد لله. تاني ايه الاخبار؟ ها الحمد لله. ايه الحاجات اللي كانت عندك قبل كده؟ البلع والعدم النوم بالليل؟ لا الحمد لله بنام كويس. دلوقتي بتنامي كويس؟ الحمد بقالنا قد ايه لله. عاملين العمليه؟ بقالنا النهارده بتاعي 16 يوم. اسبوعين تقريبا. اه الحمد لله. كنت منتظره تتحسني كده؟ لا لا انا بكلمك بجد. لا والله. يعني انت الحمد كنت لله. منتظره ان بعد العمليه تتحسني بالمنظر اللي انت فيه دلوقتي؟ لا انا يعني الحمد لله انا مش مصدقه ان انا باخد نفسي. بنام بالليل مستريحه. مفيش اي مشاكل الحمد لله. الحمد لله. بركه في ربنا وفي حضرتك. ربنا يكرمك. يعني 66 سنه ما في يعني الحمد لله. اما حد يقول بعد كده ما تقولي له اعملها حتى لو 70 سنه. ايوه انا كنت خايفه، بقيت اقول الله ده انا عجوزه، ده انا ممكن اموت. الحمد لله. البركه في ايدين حضرتك. ربنا يكرمك. الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. تعالي بقى نطمن على زوجك. طمنيني بابتسامتك الحلوه دي. ربنا يبارك لك. والله احسن الحمد لله. الحمد لله. انا شايف صوتك بقى هادي وبقى احسن. النفس احسن. الحمد لله مفيش نسبه بين الاول ودلوقتي. معقوله؟ الحمد لله. بعد اسبوعين من العمليه؟ الحمد لله. ايه تاني اتحسن فيك؟ يعني كنت على طول مش قادره اخد نفسي. لو مشيت حبه كنت اي كرسي يقابلني او اي مكان اقوم قاعده. دلوقتي الحمد لله. يعني انت دلوقتي حتى بعد العمليه الحمد لله حسنت صحتك؟ الحمد لله. بقيت حاسه انت احسن في صحتك؟ بقيت اقوم، وكنت الاول همدانه وكسلانه بصراحه. لو قمت اعمل اي حاجه ابقى كسلانه مش قادره اعمل اي حاجه. اتخنق واتضايق بسرعه واقوم سايبه الحاجه وقاعده. الحمد لله دلوقتي انا بقوم، انا عايشه لوحدي. بقوم اعمل الحاجه ونفسي يعني ما بحسش ان انا زهقانه ومتضايقه ولا مخنوقه ولا اي حاجه. قولي ايوه ممتاز. يا ده احنا كنا فين؟ احنا كنا فين؟ الدنيا فضيت تماما خالص. وزورك الحمد لله بقى اللوز خلاص خلصت واللهاء مفيش. وابتدينا نشوف الحلق من ورا. قولي تاني اخر مره. بس تمام على سلامتك. ربنا يسلم عمرك. ربنا يصلح ايديك يا رب. ربنا يكرمك ويجعلك كده ذخرا للناس. ربنا يكرمك ويبارك لك في صحتك يا رب. الابتسامه دي عندي بالدنيا والله. بعد ما العيان يعمل عمليه ويجي لي يقول لي الحمد لله كويسه، دي بالدنيا. ربنا يخليك. ربنا يخلي حضرتك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. ولادك بيقولوا لك ايه بعد العمليه؟ يعني شافوكي حد نام مثلا جنبك؟ ايوه عندي بنتي كانت نايمه معايا على طول اللي جاياني من السفر دي. قالت لي لا يا ماما انا ببقى حاسه بيكي بالليل انت كويسه عن الاول. وبعدين ما كنتش بتقومي تقعدي ولا حاجه. الحمد لله. كنت وانت قبل العمليه كنت بتقومي تقعدي بالليل كذا مره؟ بالليل على طول كنت ما فيش ثواني واتخنق اقوم قايمه قاعده على الكرسي. ساعتين ثلاثه لما النوم يجي عليا جامد اقوم داخله تاني في السرير انام شويه واقوم قايمه. دلوقتي الحمد لله خلاص. الحمد لله والشكر لله. يلا الحمد لله على سلامتك. الف سلامه. الف سلامه. هذا من فضل الله علينا والله، وربنا يبارك لك يا رب في صحتك يا حاجه بوسينه. شفتوا معايا الحقيقه حالات كتير جدا مشاكل اللوز في كل الاعمار، من سنه ل 50 سنه. لا 50 سنه ايه بقى، من سنه ل 66 سنه. احنا لسه سايبين الحاجه بوسينه وبنفضل الحقيقه نعيد ونزيد في مشاكل اللوز، سواء كان مشاكل اللوز الحمى الروماتيزميه ومشاكلها على القلب ومشاكلها على الكلى ومشاكلها على المفاصل ومشاكلها على الاعصاب طبعا. وبنتكلم على اللوز والشخير والخنقه ومشاكلها على المشاكل الزوجيه والطلاق والكلام ده كله، ونتكلم على اللوز والاطفال وهم حتى صغيرين وازاي بتعمل لهم خنقه وازاي تاثر على السمع والكلام والنطق،
وبنتكلم على اللوز ومشاكلها على البنات حتى في طريقة صوتها وخنفتها. النهارده الحقيقة بمناسبة ان انا رايح ان شاء الله الوادي الجديد يوم الاربعاء الجاي، جايب لكم حالة الحقيقة حالة مؤثرة جدا الحقيقة. النهارده الحقيقة الحالتين يعني فعلا حالتين يعني نقدر نقول عليهم حلقة دسمة جدا. الحلقة النهارده حالة ست طيبة من ستات مصر بتوع الوادي الجديد، الستات الطيبين. معانا النهارده اسماء 35 سنة، دي صغيرة ما شاء الله، دي لسه شابة، لكن اللوز خلصت عليها، اللوز ومشاكلها خلصت عليها. سواء كان بقى كل ما اسالها اسماء عن حاجه تقول لي موجوده. جسمك بيوجعك يا اسماء؟ زورك بيوجعك؟ معدتك بتوجعك؟ ودانك بتوجعك؟ سمعك فيه مشكله؟ يا اسماء. طيب قولي انت، اتكلمي. بتقول لي في ريحه وحشه في بقي، والحقيقه كان عندها جمله الحقيقه اثرت فيا جدا. بتقول لي حاسه كأن في حاجه ميته في بقي. تخيلوا لما يبقى شكوتها حاجه يعني ريحه يعني لا تطاق لهذه الدرجه من التعبير. الحقيقه 10 سنين والكلام ده كله، الى جانب خنفه عندها اكتشفنا ان عندها كمان حاجز انفي معوج مع اللوز، وعامل لها خنفه. وللاسف تقول لي ببقها الناس بتتريق عليها عشان صوتها اللي هو بيطلع من مناخيرها. طيب لكن على فكره، وكان برضو بتقول لي حاجه مهمه جدا، تقول لي انا مجبره على كده، هعمل ايه؟ ولادي وشغلي وبيتي ودنيتي، هعمل ايه؟ ولا حد بيساعدني، لكن انا مجبوره على كده، هعمل ايه؟ الحقيقه اسماء من الحالات المؤثره جدا. واكتر حاجه الحقيقه كانت مأثره فيا تعبيرات وشها وهي بتتكلم، الرضا اللي هي فيه وهي بتتكلم. واقول لكم على حاجه كمان اكتر من كده، دمها خفيف جدا جدا جدا. اقول لكم ايه، بدل ما نقعد نتكلم كتير، تعالوا نشوف اسماء وهي بتتكلم وبتعرض شكوتها، شكلها عامل ازاي. اسماء من الوادي الجديد. ألف سلامة يا أسماء، بتشتكي من إيه؟ حلقة يا دكتور. ماله؟ ما بحسها مقفولة خالص والريحة وحشة. لا بس كام سنة؟ كام سنة الريحة وحشة يا أسماء؟ أقول لك إيه، كتير. 10 سنين؟ ممكن. 10 سنين؟ 10 سنين ريحة وحشة في بقك؟ إيه تاني؟ النفس أخباره إيه؟ لا مش كويس. مش كويس؟ في صداع؟ في طب ما بتقوليش ليه؟ أنا اللي بقول لك. ودانك فيها مشاكل يا أسماء؟ إيه بقى؟ بتقفل كده ساعات وبتبقى الموضوع ده كتير وقت دور البرد. كتير. صوتك كده عاجبك؟ لا. ماله صوتك؟ ما هو ما بيتريقوا عليا أصلا. بيقولوا لك إيه؟ مخلف. مخنف. إن شاء الله على فكرة بعد العملية إن شاء الله الصوت ده هيتحسن بإذن الله. أكتر حاجة تعباكي في كل اللي أنت قلتيه النفس. والكتمة بتاعت حد ساعات قبل عليه إيه؟ صحتك كويسة؟ لا. إزاي؟ لا بحس جسمي كله همدان ورجليا. ورجليك في حلقة في البول؟ يعني مش في وجع في عظمك؟ وبيزيد الموضوع ده لما بينزل الجو. انت حاسه ان انت نشيطه وبتتحركي وبتروحي وتيجي، ولا حاسه انت كسلانه؟ لا هو بص، انا مجبوره على مجبوره؟ ايوه مجبوره على الشغل، انا مفيش حد هيعمل لي حاجتي وانا واقفه. تمام. في وقت بص حركه معايا مش طبيعيه. الصداع مضايقك قوي؟ طبعا جدا. ده طبعا حلق اسماء زي ما حضراتكم شايفين بالظبط، لوز متضخمه جدا سده، اللي قافله وواصله لغايه اللسان. شايفين مدخل الهواء اللي داخل لحلقها قد ايه؟ يا دوبك حتتين صغيرين حوالين اللوز وحوالين اللهاب. طبعا اسماء ما عندهاش بس كده، لما شفنا مناخيرها برضو بصينا لقينا الناحيه دي واسعه طبيعيه مقارنه بالناحيه الثانيه مقفوله خالص بسبب ان الحاجز الانفي معوج. فده طبعا عندها عوجه في الحاجز الانفي، كاتمه مناخيرها فالهواء ما بيتخشش مناخيرها، وكمان حلقها. انا عايز اسمع صوتك كده يا اسماء. اسمك ايه؟ اسماء عبد الله. اسماء عبد الله. عندك كام سنه؟ عندي 32. تاني؟ 32. 32. صوتك عاجبك؟ شوفي صوتك عامل ازاي؟ لا مش عاجبني. بيقولوا تاني عندك ايه بقى؟ بيتريق معلش؟ بيتريقوا على صوتي ويقولوا لي مخنف. ولو صوتك اتعدل وبقيتي كويسه ان شاء الله تدعي لي بس. ادعي لك شفتوا قد ايه اسماء طيبه، شفتوا قد ايه اسماء راضيه، شفتوا قد ايه اسماء مبتسمه، شفتوا دمها خفيف ازاي. يعني حتى بتقول يعني بيتريقوا عليا بيقولوا مخنفه وهي بتضحك ومبتسمه. لكن هو الحقيقه شفتوا برضو الحاجز الانفي ومشاكله، سواء كان صداع وبلغم وخنفه.
الصداع ده الحاجز الانفي ده، وسدته هي اللي بتعمل الخنفه والصوت اللي ما بيطلعش مظبوط من الانف. لكن هو السؤال الحقيقه في الموضوع كله، ايه اللي مخلي الريحه السيئه اللي كأن حاجه ميته في بقها عامله الريحه دي؟ الحقيقه السؤال ده هو اللي هنجاوب عليه جوه اوضه العمليات لما هنشوف اسماء واحنا بنشيل لها اللوز. وهفرجكم النهارده الحقيقه على مفاجاه مهمه جدا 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 واحنا بنشيل اللوز، وسبب وجود الريحه الكريهه اللي في انف وفي بق اسماء. نطلع فاصل ونرجع لكم سريعا. الحقيقه الريحه الكريهه اللي بتبقى متواجده داخل الفم، سواء كان داخل الفم او داخل الانف، الحقيقه اسبابها كتير جدا جدا، سواء كانت للاطفال الصغيرين او للكبار. الاطفال الصغيرين كتير جدا من الروائح الكريهه دي بتبقى بسبب تكرار التهاب الانف، بسبب وجود لحميه ساده في الانف. اما بالنسبه للكبار وخاصه في حالتنا النهارده بتاعت اسماء، اسباب كتير جدا، ولكن اسماء حاله خاصه. يعني اسباب الريحه الكريهه كتيره. ممكن تكون بسبب تسوس في الاسنان، ممكن تكون بسبب وجود مخاط متواجد على طول في الحلق بسبب شخير او بسبب سده انف، ممكن تكون بسبب التهابات فطريات متواجده على طول في الفم. لكن النهارده اسماء الحقيقه عشان الريحه الكريهه اللي بقى لها 10 سنين وعامله لها مشكله كبيره جدا، كان لازم نعرف السبب، وكان لازم الحقيقه اصورها جوه اوضه العمليات عشان افرجكم الحقيقه على مفاجاه مهمه جدا قدام عينيكم، وتشوفوا الكلام اللي احنا بنقوله فعلا بيبقى حقيقه. وفعلا الكلام اللي بنقوله سواء كان ده في صديد جوه اللوز، ده في حاجه اسمها بؤره صديديه، ده في حاجه اسمها التهاب في اللوز، ده اللوز تعبانه جدا، وخاصه لما العيان والمريض بيفضل فتره طويله جدا بيشتكي بدون ما ياخد باله او بيأجل عمليه، او بالنسبه لحاله اسماء محدش قال لها ان مشكلتها الحقيقه في حلقها سواء في اللوز او في الحاجز الانفي. تعالوا نشوف اسماء جوه اوضه العمليات واحنا بنشيل لها اللوز، وهفرجكم النهارده على مفاجاه مهمه جدا عايزكم تاخدوا بالكم منها، ونرجع لكم مره تاني. المريضه دي طبعا المريضه بتاعه اللوز اللي اسمها اسماء اللوز والحاجز الانفي واللهاب. المريضه دي كانت اكتر حاجه شكوى مضايقاها الريحه الوحشه اللي في زورها. بصوا بقى حضراتكم الريحه الوحشه جايه من ايه؟ جايه من الصديد اللي جوه اللوز اهو قدام عينيكم اهو. هو ده الصديد، وهو ده اللي ممكن يكون الاكل بيتحوش جوه اللوز اهو. هطلعها كده حتى قدامكم اهو اهو. ده صديد واكل متحوش جوه اللوز، هو ده طبعا غصب عنها ما تقدرش تنضفه. بس دي اللوزه الاولانيه طبعا خارجه اهي، طبعا طلع طبعا مهريه خالص. الفراوله طبعا عندها 35 سنه التهابات في اللوز، وده نتيجه المشكله كلها، ودي اللي بتبقى جواها الاكل متحوش والصديد والبؤره الصديديه، وتعمل مشاكل طبعا وتعمل الريحه الكريهه. دي طبعا اللوزه الثانيه، عشان طبعا الناس الكتير اللي بنسمعها تقول ان اللوز بتاعت الكبار. ها بصوا حضراتكم قد ايه بقى الصديد موجود جوه. ادي الصديد اهو في اللوزه نفسها اهي اهي جوه اللوزه من جوه اهو. ده جزء من اللوزه الصديد، دي اللي بنسميها البؤره الصديديه، الحته البيضه دي طبعا. ولو دوسنا على اللوزه كده ممكن تلاقيها طلعت صديد كمان اهي. الحته الثانيه اهي جزء تاني اهو. الحقيقه منظر ما بيتكررش كتير، عشان كده في عيانين كتير جدا بتيجي تقول لي انا عندي حته بيضه في بقي، انا عندي جزء بيضه في بقي. هو ده يا جماعه اللي احنا بنسميه البؤره الصديديه. وكلمه بؤره صديديه يعني مكان متخزن فيه صديد،
وهذه البؤره الصديديه مشاكلها مش في اللوز بس، او مشاكلها مش التهابات اللوز وتتشال بس، ده مشاكلها ان هي بتعمل التهابات في كل حته في الجسم، وهي دي اللي بترفع بقى سرعه الترسيب، وترفع وتعمل لنا مشاكل حمى روماتيزميه، وتعمل لنا مشاكل التهابات متكرره عن طريق البكتيريا العنقوديه، وتعمل مشاكل في المفاصل، وتعمل مشاكل حرقان في البول، وتعمل مشاكل في الحلق، وتعمل مشاكل في المعده، وتعمل مشاكل كتير جدا في المريء. وناس كتير جدا بتتشخص على انها ارتجاع في المريء، ولكن بيكون السبب الاساسي موجود فين؟ موجود في اللوز. هو بقى السؤال المهم الحقيقه، يعني كم واحد عنده التهابات زايديا وسايب نفسه؟ كم واحد عنده التهابات زايديا وسايب نفسه لغايه ما يكبر، ولغايه ما يقول لا انا مش قادر، لغايه ما تبقى الحاله وصلت المرحله دي؟ انا عايز افرجكم الحقيقه على اسماء بعد العمليه شكلها عامل ازاي، شكوتها اصبحت عامله ازاي. خدوا بالكم برضو من ابتسامه الرضا، خدوا بالكم من الضحكه، خدوا بالكم من الرضا اللي مرسوم على وشها. وعايزين نشوف اهم حاجه كمان، الريحه الوحشه شكلها عامل ازاي. عايزين نشوف كمان حاجه مهمه جدا، مناخيرها والصداع. وعايزين نشوف كمان الخنفه بتاعتها اللي كانت عامله لها مشكله وناس كتير بيتريقوا عليها. انا عايز بس اقول لكم مفاجاه قبل ما نروح ونشوف اسماء. الحقيقه جوه اوضه العمليات احنا لقينا عندها ترهل في سقف الحلق، ولقينا عندها استطاله في اللهاه. اتعملت العمليه بتاعه اللهاء، واتعملت العمليه بتاعه سقف الحلق. طبعا كتير جدا بنسمع ان دكاتره بتخرج في وسط العمليه وتسال اهل العيان ده احنا لقينا لحميه نشيلها ولا ايه؟ ده احنا لقينا مش عارف ايه نعمل ولا لا، ايه رايكم؟ تعمل ولا ايه؟ ولا رايكم ايه؟ ده انت العيان تحت ايديك، والعلاقه بينك وبين ربنا. لازم الواحد يدي العيان كل حاجه هو شايفها صح للعيان. نشوف اسماء بعد ما عملت العمليه بشهر اخبارها ايه، ونرجع لكم مره تاني. ازيك يا اسماء؟ انا مستنيكي بقالي شهر. ما انا اللي مستنياك عشان اعرف ايه اخبارك ايه. لو انا اللي مستنياك يا دكتور عشان اشكرك ربنا يكرمك. وسلام مخصوص من امي. والله ده احسن سلام، ربنا يكرمك. قولي لي بقى ايه الاخبار؟ الحمد لله يا دكتور. اول حاجه اتحسنت فيكي حلو ايه؟ ومش مصدقاه. مش مصدقاه؟ الريحه اللي كانت في حالي. الريحه اللي كانت في حالك؟ والنفس. ريحه في حالك راحت؟ راحت تماما؟ تماما مفيش ريحه خالص. كنت بحسها بها جامد، وكانت يعني تعبانه خالص. يعني متخيل حاجه ميته هو بتشمها وبتبلعها على طول. حاجه ميته؟ التعبير ده صعب قوي اللي انت بتقوليه. والله حاجه ميته. ودلوقتي خلاص انتهت؟ اتحسن؟ يعني حاسه ان انت النفس فرق من قبل بعد العمليه؟ ايوه فرق كبير. ايه تاني انت مش مصدقاه بعد العمليه؟ بقيت كويسه الحمد لله. يعني ايه كويسه؟ يعني التعب اللي في جسمي التعب ووجع جسمك وهمدان جسمك وعظمك الحمد لله كل ده؟ الحمد لله. مفيش ولا حاجه باقيه؟ لا كله راح؟ كله راح. الحمد لله. انا عملت وقتي. وقت طبعا الحمد لله. طب قولي لي كان قلت لي المره اللي فاتت كان في ناس بتتريقوا عليكي في الصوت مش الصوت. عشان الخنق. اخبارك ايه دلوقتي؟ لا دلوقتي هم قالوا لي انا الصوت اتحسن. هم اللي قالوا لي ان الصوت اتحسن. لان هم اللي بيلاحظوا. هم اللي بيلاحظوا؟ تمام. انت رحتي عن العمليه؟ الحمد لله. لو كنا رجعنا 10 سنين ورا كنت عملتيها ولا كنت قلتي؟ لا كنت عملتها. اعملها. والله؟ تنصحي بيه اي حد زيك؟ لا ده لو حد في الوضع ده المفروض يسعى نفسه من زمان من بدري. ان كل ما بيتقدم في السن وكده بتاثر عليه. انت حسيت ان انت اتاخرتي؟ اتاخرت جامد. ان قعدت للسن ده لسه معاك يا دكتور ما فرقتش في السن. رجعت لورا السن رجع تاني؟ صغير. الحمد لله على سلامتك. وسلام لوالدتك. الله يسلمك. قول لها يعني هديه مني. دي بعدين مصيان مخصوص قالت لي تسلمي لي وبعدين قولي لي على السلامه اهم حاجه. ربنا يكرمك وتخليها تدعي. ادي الناحيه الشمال بتاعتها واسعه. وري الناحيه اليمين بقى. الاتنين قد بعض. طبعا فرق كبير ما بين قبل وبعد العمليه بفضل ربنا. طبعا اتظبط الحاجز والنفس في الناحيتين تمام. طبعا هو ده مكان الريحه اللي كانت مش كويسه اللوز ومشاكلها والصديد اللي كان جوه. قولي طبعا لسه العمليه ما خلصتش، عشان كده لسه في شويه التهابات عندها صغيرين. طبعا الدنيا خلاص. افتحي كويس. ايوه
شفتوا قد ايه الحقيقه، يعني حاله الرضا اللي موجوده على اسماء، قد ايه هي مبسوطه، قد ايه هي الحقيقه يعني راضيه، قد ايه حتى لو كان اقل من كده نتيجه العمليه ما كانتش قالت لا. لكن الحقيقه الناس الطيبه دي الحقيقه الواحد بيحس بيها، وربنا فعلا زي ما بيقولوا يعني بيوفق. اسف، ان ربنا الحمد لله بيوفق ان ببقى سبب ان انا اخفف الام الناس الطيبين دول. هي دايما اقول يعني اللي عايز تسمع نتيجة العملية تسمعها من المريض وليس من الطبيب. حقيقة كالعادة النهارده كانوا حالتين كبار جدا وحالتين مهمين جدا، وكالعادة حلقتنا خلصت بسرعة. وبفكركم مرة تاني بمواعيد حلقاتنا كل اسبوع يوم السبت الساعة 5 بعد الظهر. وبفكركم بمراكزنا اللي موجودة داخل مصر وخارج مصر. المركز الرئيسي في 85 شارع السودان في المهندسين، والمركز الرئيسي الثاني في الشيخ زايد في توين تاور المركز الطبي، إلى جانب زياراتنا المنتظمة لكل من دمنهور والأقصر وأسوان اللي إن شاء الله هنروح على آخر الشهر شهر 2 بإذن الله، والوادي الجديد في الداخلة رايحها بإذن الله يوم الأربعاء والخميس والجمعة اللي جايين. وأوعوا تنسوا مواعيدنا خارج مصر في السودان في الخرطوم لأشقائنا هناك في مستشفى يستبشرون. اللهم علمنا وجهلنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي حكيم الأنف والأذن دكتور هشام إبراهيم.